хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. جلاديش بيطلب المساعدة من آلتان لحتى يقبضوا على عصابة أكيد. باشكورت ببطل يوثق بقولي خان وبيطلب من بنته ما تستعجل كتير بالعرس. قبل ميد لاحظ استلطاف يورمالاي لليديا وبيحكي معها لحتى ينزع فرحتها فيه. اسمعيني، لا تقرب، لا تقرب مني أبداً، ما بدي أعلي صوتي. ليش قتلتها؟ شلون بتقتل زليخة؟ شو؟ كيف خطر لك هيك شيء أساساً؟ مو قلت إنك قتلت؟ إيه، أنا قتلت شخص، بس لأنه قتل لي زليخة كنت حبها أكتر من حالي وما قدرت أحميها أبداً. ومين يلي قتلها؟ لا تقلي أيدن بيك. إيه، وما كان متخيل إني أمسكه. كانت زليخة ميتة بين إيديه وعقلي ما تحمل هالشوفة. حسيت حالي رح جن وما بعرف كيف قتلته بلحظة غضب. بس مو الحق عليك، هو قتلك مرتك. ما كان معي حق، يعني بالنهاية أيدن بيك كان واقف وحيد وبدون سلاح. انت عم تفهميني؟ هاي الصورة لساتها قدام عيوني لهاللحظة، ولهيك مو قدران اتزوجك. أنا هلأ حامل ذنب كبير برقبتي. لا تستعجل، موافقة أتزوجك إمتى ما كان. هاي العصابة الروسية يلي كانت على تواصل مع أيدن بيك كانوا بدهم يجننوني. كيف يعني؟ جابوا مرة بتشبه زليخة، كتير بتشبه زليخة، لبسوها فستان أبيض، كانوا يبعتوا لي إياها كل يوم بالليل على أساس هي روحها. آسف، أنا لازم روح. قولي خان استنى دقيقة. ما تفوتي. بس الخانم عم تبكي. ايه بسيطة، خليها عم تبكي. مثل ما بتقول. بس تجيب سيرتي قدامك بتحفظي الحكي وبتخبريني إياه بالحرف. تؤمر. وما حدا لازم يعرف إنك كنت هون، فهمتي علي؟ فهمت. والآن سأقول ما رح تحكي شيء. خدي. هالوحش الحقير. ما كان لازم تعمل حالك شهم وقبضاي. كنت ضل قاعد مثل الكل وساكت وخلي راسك بالطاولة. ما كان لازم يهمك أي شيء عم يصير حواليك. ما كنت بعرف إنه هو عنده خبرة، وأنا ما كنت بدي أذيه، كنت بدي خوفه تخويف.
وشو النتيجة؟ ايدك مضروبة، ما فيك تشتغل شي بنوب. بس عقلي لساته شغال. نسيان انه انا معاونك؟ ماني بحاجة عقلك، عقلي بيوزن بلد. بس بدي اياك تدبر لي حراس قوايا وشرسين. كون مطمن هالشغلة سهلة. ما بدي اي حدا، بدي انسان خبرة ويكون وفي ويحميني. فتح مخك، نحن مانا رايحين نشتري سمك من سوق المدينة، هنيك في حكومة تانية، فهمان؟ شو رأيك نتأنى بالقصة؟ ما معنا كتير وقت. شو نسيت؟ أنا ما بدي أرجع عسيبيريا بدون نتيجة. ومين قال نرجع؟ قصدي نتأنى لنلاقي طلبنا. إلنا وكيل بالشركة التجارية، أنا فيني حاكي له يساعدنا بهالموضوع، وهو رح يلاقي لنا حرس وبهدوء، ونحن هون معززين مكرمين. ها؟ اتفق معه على موعد وأنا بحكي معه عن انفراد، بس اليوم لازم هالموضوع يخلص. شكراً كتير لإلك. يلا امشي. شكراً كتير يورملاي، ما كنت بعرف شو رح أعمل بلاك. وسخت جاكيتك، اشلحه بنظف لك يا. بالبيت بتنظفيه. يلا يلا. وليش الرجال ما عم يساعدوكي؟ ليلي. مين؟ أوسي؟ سافر، عنده شوية شغل، وهو أصلاً ما بيعرف يعمل شي. مو على أساس رجال. على أساس أنا بدي إياكي ترجعي على الضيعة. ها؟ محل ما بيقولوا عني حرامية. لا ما حدا عم يحكي هيك. هلا ماريسا اعترفت وبدها تعتذر منك كمان، بس لا تعصبي عليها قدام الناس. ايه أنا ماني معصبة بنوب، أنا بس شفقانة عليها. شفقانة؟ متخيل كمية الحقد يلي جواتها؟ الحقد بيقتل الروح. لك لا، هي مو حاقدة عليكي، هي مشاعرها كتير قوية تجاه ألتان، وكتير غارت عليه منك، وما عرفت شو بدها تساوي لبعد عنك ويكرهك. هي البنت هبلة مثل الأطفال، فهمتيني؟ أكيد فهمت يورملاي، بس الأطفال مو هيك أبداً، على القليلة عندهم مشاعر وبيزعلوا، أما هي بتأذي الناس بدون ما تفكر بشي. يمكن يلي أذتهم يضلوا عم يدعوا عليها كل العمر. هي مانا بنت صغيرة. أنا تعالي نزلي الشعير. أنا ما عم برر لها على فكرة، بس ما بدي تضلي زعلانة منها. يورملاي، شو اللي رجعك؟ لك مو على أساس رح تخطب؟ شو بده يعمل؟ ليش ما حكيت لي عن يعني الموضوع؟ ما في شي حتى أحكي. لكن شو القصة؟ أنا بدك ترجعي؟ يورملاي ما بقدر، أساس وجودي هون لساعد خالك لاديفيا. آلتان تركها وراح، بس يرجع لها منحكي، اتفقنا؟ ألتان راح؟ ايه فهمت عليكي. ايه ماشي، منستنى حتى يرجع السيد ألتان. يلا أنا رح نزل هذا الحمل. شكراً، خليني ساعدك. لا ما في داعي. شكراً إلك يورملاي. بهي المنطقة فيك تستأجر فندق مرتب على النمط الأوروبي إذا بدك. طبعاً إذا ما بدك توفر وما عندك مشكلة بالدفع، أنا بعرف مكان ممتاز. لا ما في مشكلة، ما عندي مشكلة بالدفع، وبقدر استأجر أحسن فندق بالعالم. بدي يلي رح يشاركوني يشوفوا بعينهم الأكابرية. المظاهر كتير مهمة، ولا أنا غلطان؟ لا بالعكس تماماً، هذا الصح. طبعاً الأتراك تحديداً بتهمهم التفاصيل والمظاهر، وما بتهمهم طريقة تفكيرك بنوب. هذا الشيء هن بيسموه برستيج. رح أقول لك شيء، كل ما كان عندك حرس وخدم أكتر بيعتبروك شخص له قيمة ومكانة أكتر من أي حدا تاني. بتصدق؟ لازم بس تروح لهنيك ما تكون لحالك وتاخد زوجتك. أخذ زوجتي؟ مو ضروري زوجة، ممكن تكون عشيقتك بس حلوة ومرتبة ومبين عليها العز والأناقة الواضحة. الأتراك بيتعاملوا بطريقة غريبة وفيها شوية فوقية مع الرجل يلي بيسافر بدون مرته وما بيوثقوا فيه.
ايه فهمت عليك. قلت لي الخدم والحرس هدول للبرستيج؟ بالجولة يلي بدك تعملها الأفضل إنك ما تكون لحالك وتاخد معك حرس لأنه المنطقة مو آمنة وفيها كتير قتل. رح تكون طول الوقت متوتر وخايف. طيب كاستانتينوبل مو مكان خطير؟ فيك تروح لهنيك بدون حرس. أصلاً كاستانتينوبل أبداً ما بتتقارن مع غيرها من المدن. فيك تعتبرها مدينة أوروبية، بس بدي أنصحك إذا ما بدك الأتراك يزعلوا منك لا تقول كاستانتينوبل، عندن اسمها إسطنبول. كلمة إسطنبول مهمة، ماشي؟ ها؟ ايه مو مشكلة. اسطنبول معناها اسطنبول. يورمالاي، مزبوط إنه أنا ما سرقت شي من عند ليبوشا وهي كلها كذبة؟ وماريسا هي يلي تبلت عليها؟ قلنا لك إنه أنا مو عاملة شيء أبداً. شو بدك بباقي التفاصيل؟ أنت بتعرف أهل الضيعة ما رح ينسوا بسرعة الفضيحة يلي صارت. أساساً صار لازم تدور لها على عريس. يورمالاي أنت إمتى عرسك؟ ومين اللي قال لك إنه بدي أتزوج؟ أهل الضيعة كلهم عم يحكوا هيك. هي معناتها روحي وسالي أهل الضيعة. البنت تبع الفندق أنت مانك بحاجتها ولازم تتزوج وحدة تانية. هيك قولتك؟ أكيد. بتعرف شو عم يحكوا عنا بالضيعة؟ عم بيقولوا إنها بتتعامل مع الأتراك. مع الأتراك؟ أكيد. أنت فكر ليش الأتراك ما بيروحوا إلا على فندقهم؟ هاي البنت كمان ما بتناسبك لأنها بتتعامل مع الأتراك. يا زلمة شو بيعجبهم بالأتراك؟ ما بكفي هذا الشيء الغريب يلي بيحطوه على راسهم؟ ما بستوعب كيف بيتحملوه، ولونه أحمر كمان ونازل منه شباشير على جنب. عن جد شيء كتير غريب. ليك يورمالاي، فكر شوي بكلامي. يلا. تفضل خذ القص. شو؟ قص؟ من وين هذا القص؟ ورجيني، كأنك عم تغش. هات لي شوف. لا تحط ايدك، شيل ايدك. لحظة، ارجيني بدك يعني اخسر؟ بعد لك لحظة، طولوا بالكم يا شباب، لك مو مستاهلة. لك حد خلص بقى، شيل ايدك عمل لك خراس انت وياه. شو اللي صار لكم باخر هالليل؟ انا مو ناقصني وجع راس. كنا عم نمزح أكيم بروكلوفيتش. عم تمزحوا؟ فعلا انكم بلوة. قالوا شو؟ انا بدي اعتمد على ناس فاشلين مثلكم. هالحكي شو له داعي؟ يعني نحن بنحب نتسلى شوي، بس وقت الشغل ما منقصر. ايه صح، ما بتقصروا. ألتان تعا معي لبرا، بدنا نحكي شوي. شفتوا؟ إلك نحن ما بنحكى معنا عمي. بيقرف منا. قوري روح شوفون. تحرك على السريع يلا. شبكون يلا، فت الوراء يلا. اسمعني وركز. في مصاري الليلة رح ينقلوهن، مبالغ كبيرة. الليلة؟ ايه بعد شي ساعة. لازم ننفذ كل شي بهدوء بدون ما ناخد هدول الفاشلين معنا. أنا وياك منكفي ومنوفي وبتنجح العملية. ما بدنا شوشرة، وبدي نبهك ما بدنا نقتل حدا. كم واحد هنن؟ كتار، بس انت ما بينخاف عليك. أنا بوثق فيك وبعرف قوتك. هي العملية معتمدة عليك وبدنا ننفذها بهدوء. رح ناخد كل المصاري وبعدين منوزعها على الفقراء اللي بحاجة لهي المصاري. أنا بحياتي ما ممكن صدقك. آخر همك العالم المعترة. ما فيك تنسى قصة المحترم أرتيمي؟ طيب نحن غلطنا بالاختبار، ما كنا بنعرف مين أنت، وبعدين اكتشفنا أنك شخص وفي. بس كان لازم نعمل هيك لنقدر نفوتك معنا. لا تقلي رح يصير مثل قصة المحترم. ليش وين المشكلة إذا أخذنا منه المصاري؟ ها؟ المبلغ كبير ورح ينقلوه بعرباية.
وبكرة رح تشوف بعيونك كيف رح نوزع هالمصاري للناس المحتاجة والفقراء. وإذا مو هيك فيك تتركنا. قلي موافق على العملية؟ طيب مو مشكلة، رح صدق كلامك. إيه يلا منيح، امشي. هات خبرنا شو سمعت. ناويين يسروا عرباية مصاري كبيرة ونحن ما لنا علاقة بالقصة. ما لنا علاقة؟ امتى العملية؟ بكرة؟ قدرت تعرف امتى الموعد بالضبط؟ بعد ساعة. نحن لازم نتحرك بسرعة يا شباب، لازم نراقبهم ونعرف وينهم. يلا. كتير طولتي بلقائك مع مصطفى. ايه، ما كان بده ياني يروح ابدا. شوفي، فيودور اجا لعندك. هالحكي مو مهم. اسمعي شو بدي اقلك. مصطفى خبرني عن زواج جولي خان. شو رح يلغي العرس؟ لا، عم يحضروا للعرس. رح يزوجوا بنت رفيق قديم لإله. يقول؟ لا تزعلي حبيبتي، بجوز يكون مصطفى لقى انه هذا الحل الانسب لابنه. اي فاسيلي شكله ما خبره بشي، بس يوصل على تركيا رح يخبر ابوه لآيغول بكل شي وما رح يكون في عرس من الاساس. استني، ماريسا نايمة؟ اسمعي، اليوم رح نام عندك. ألتان ماريسا شبك؟ فيودور، هاد انت؟ ايه هاد انا حبيبتي. شو عم تشوفي منام؟ راسي عم يوجعني. شفت بمنامي كلب كبير أسود، وشفت حدا انطعم بالسكين. في مصيبة بدها تصير. طيب تسطحي، أنا جنبك. فتت وسمعتك عم تقولي ألتان. العرباية مشيت. وراي، توزعوا بكل مكان. خذ امسك. واقف عندك. سكون. أدران تمشي. سكون، لا تخلوهم يهربوا. وقفوا
وقف عندك. ما دخلني. انا ومالك شفت اثنين عم بيتخانقوا، قمت اخذت الكيس وهربت. صدقني ما دخلني، صدقني مالي علاقه. سيدي مسكنا المجرم. لك انت مين مسكك؟ مسكنا هذا المجرم وهو عم يهرب. ما له علاقه، بسرعه روحوا دوروا على أكيم. عن جد انتوا اغبياء. أكسانا، أكسانا، هذا أنا، افتحي. أكسانا، شو بدك؟ ماريسا تعبانة كتير. فوت شوي. حرارتها مرتفعة وما عم تقدر تنام. كل الوقت عم تهلوس. كل الليل قاعد معها. يعني شو ناخد للا ترتاح؟ أنت لا تروحي لعندها. كيف يعني ما روح؟ بلكي هي بحاجتي. ما بدي، بلكي يلي ببطنك صار له شي. خبري لي بوشا، عندها أعشاب وبتعالجها فيهم. طيب ليش أنت ما تروح؟ رح روح على المدينة وجيب الدكتور. إذا على المدينة معناها لعند أولغا وعم تقلي رايح جيب الدكتور؟ وليش ما بدك يعني قرب على ماريسا؟ شو بيعرفني إنها مريضة؟ لك قديشك غبية. غبية؟ غبية. مينا، العرباية جاهزة مو؟ ايه طبعا جاهزة، فيك تتفضلي. ليديا، يعني أنت مصرة تروحي لعند يور ملاي وتشوفيه؟ ايه، مو أحسن ما ضل عم فكر إذا بده ياني أو لا؟ ليديا، هالتصرف مانو محترم. شو اللي مو محترم؟ ماما، وأخيراً الشخص يلي بحبه إجا ليتقدم لي وإنتي خربتي علي. مشان يرضى هداك التركي علينا. أنت يلي رح تخربي كل شيء. يعني ما فيك تستني شوي لحتى يهدى الوضع ويرجع لهون يطلبك؟ لا، أنا رح روح لعنده وأعرف شو هي مشاعره. أنا ما عاد أتحمل هذا الغموض والانتظار. قديشك عنيدة يا ليديا. نيل، ممكن تروح مع ليديا؟ وراقب لي إياها منيح مشان ما تعمل شي غبي. إن عيوني دارية ألكسيفنا. ماني بحاجته، امشي. ليديا، مو معقولة شو عنيدة. خلص نيل، كمل شغلك. ألتان، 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 اصحى. ألتان، رد علي، قوم معي. يلا. ماريسا، قومي اشربي، قومي اشربي حبيبتي. يلا قومي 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 معي، اشربي. ما بدك تشربي؟ طيب ليش قمتي ماريسا؟ قاعدي ارتاحي. شو عم يصير معها؟ تركيا تقعد وين ما بدها. يلا يا روحي اشربي، يلا. هي أعشاب منيحة، هلأ رح ترتاحي فورا. شربتيها؟ يلا قومي قومي يا رب، قومي ارتاحي بالتخت. يلا. شو عم بيصير معها؟ وضعها مو طبيعي أبدا. لازم نجيب المحترم يصلي لها. يا رب سمعتيني؟ لك فيودور راح يجيب الدكتور على أساس. والدكتور شو رح يعمل لها يعني؟ بنسمع شو رح يقول، إذا ما مشي الحال بناخدها لعند المحترم. ماريسا،
شوفي شو عم بيصير هون. دكتور ايه فهموني شو هاد؟ شو عم بيصير هون؟ هاد بيكون قرايبي وشكله متصاوب، بترجاك تساعده. شو صاير معه؟ ما بعرف شو القصة. شلون تصاوب؟ يعني احكي لي شو القصة؟ ما رح تعمل شيء؟ ما بعرف، بجوز لا. طيب شو كمية الدكتور الثاني اللي قلت عنه اللي بقسطنطينوف تتذكر؟ هذا الدكتور ما بيرضى يعالج مصاب بطريقة غير قانونية. خلص أنا رح ساعده، بس أنت بدك تساعديني شوي. بعديلي أعطيني مكانك. حاول تقوم معي، إيدك على كتفي. قوم معي، يلا قوم شوي. إيه حاول تحط تقلك علي شوي. يلا وصلنا. اتحمل شوي، يلا قربنا نوصل. يلا عندك. هدي أنا معك. ست داريا، نحن مسافرين لفترة بسيطة ما رح تتجاوز الأسبوعين، وبس نرجع رح تكون إقامتنا عندكم. بس في شوية ترتيبات لازم نعملها قبل ما نسافر. ما بدي أتحرك من هون وأنا ناقصني أي شيء. يا أهلين. طيب شو هي الترتيبات؟ بالأول لازم لاقي حراس وعدد كافي من الخدم. الأتراك بيحبوا العالم الأغنياء واللي معهم المصاري. بدي ورجيهم قديش أنا شخص أكابر ومهم ومو ناقصني أي شيء، ويتعاملوا معي باحترام. ممتاز، بتعمل برستيج. بتعرفي يا ست داريا شو نصحوني أخذ معي لتنجح خطتي؟ قالوا لي خذ معك مرة بتخصك، وهيك بزيد احترامهم لإلي. مشان هيك بدي أطرح عليكي فكرة، نتزوج أنا وياكي وتروحي معي سياحة لهنيك. رح تعجبيهم كتير للأتراك ويحسدوني عليكي. آسفة سيد أليكسيفيتش، بس ما رح تزبط. وليش؟ أنا زوجي مسافر. أنا مرة متزوجة، شو نسيت؟ ايه مو مشكلة، منلاقي وحدة تانية غيرك. أنا زلمي غني ومعي مصاري ولساتني مرغوب. شو صار معك؟ اشتريت التذاكر؟ اشتريت تذكرتين بالدرجة الأولى. سفينة روسية ما بدي إياها تركية؟ لا، إيطالية. طريقهم رح يكون على فينيسيا ورح يوقفوا باسطنبول فترة. طيب شو رأيك؟ تروحي معي سياحة على فينيسيا وبلا ما نروح على اسطنبول. هاي الشغلة بسيطة، بنبقى منتفق مع القبطان. امتى بتوصل السفينة؟ بكرة الصبح. شو هالحكي؟ متأكد؟ معناها ما رح لحق أعطي رسالة لأولغا سيفيليفنا. أنت معك رسالة إلها؟ رفيقتها المقربة بعتت لها معي رسالة من سيبيريا، ونحن ما عم نقدر نوصل لها إياها. شو هالصدفة هي؟ أنا بعرفها منيح لأولغا سيفيليفنا. علاقتنا أنا وياها كتير قوية، وفيك تقول كل أسبوع تقريباً منشوف بعض. اتركها وأنا بوصل لها إياها إذا بتحب. طيب أنت بتعرفي شو كنيتها؟ سوتنيك كنيتها، أو هي كنية زوجها، بس زوجها توفى من ما وقت. بيهمني مين مات ومين عاش، اللي بيهمني الكنية لا أتأكد منها. ريحتيني، وهي الرسالة بأمانتك. سيد أليكسيافيتش طلبوا منا نسلمها باليد. صح، أنا آسف، لازم سلمها باليد لأولغا. بس أنت مسافر وما رح تقدر توصلها، يعني أنا أكيد رح أعطيها إياها. لو كان فيها شيء مهم كانت أكيد بعتتها بالبريد المستعجل. اسمع مني وخليها عندي. خلص، أول ما أرجع من اسطنبول بروح لعندها وبسلمها إياها باليد مثل ما طلبوا مني. امشي يا حبيبي، خلينا نضب أغراضنا. شكراً لوقتك. دكتور قلي شو وضعه؟ تمام، الرصاصة طلعت هلأ، ووضع العظم ممتاز. معناتها الإصابة مو خطيرة. مو خطيرة بس مو بسيطة. هو خسر دم كتير، وإذا ساء الوضع ممكن ينتشر عنده فيروس بالجسم وبده علاج. أنت رح تساعده مو؟ رح ساوي كل شي بقدر أعمله. أنت إمتى بدك تاخديه من عندي؟ أخده أنا ساكنة عند قريبتي ومو خارج أخذ مصاب لهنيك، بخاف أحرجه. بنقدر نخليه عندك هاي الفترة وأنا بجي بهتم فيه بغيابك؟ اتركه عندي هالفترة. طيب احكي لي كيف صار معه هيك؟ أنا ما بعرف شي بنوب، لقيته بالشارع ومثل مو شايف ما في يحكي. مو مشكلة، ممكن خليه عندي ليطيب. هو أصلاً بده عملية تانية. يلا تفضلي خليني وصلك.
شكرا إلك. ايه فوت فوت. في أخبار جديدة؟ بصراحة لا، ما في شي بنوب. لكن شو جابك؟ تعرف امتى جولي خان بيك رح يرجع لهون؟ شو بدك؟ بدي اياه. كان بدي اسأله سؤال. فيك تسألني. هو بالحقيقة شغلة خصوصية بيني وبين جولي خان بيك. أنا لقيته أخيراً. مين هو؟ الانكشاري. هيك لكن لقيته. ايه، طلب مني ساعده يرجع لتركيا، وهو كان متحمس كتير، بس ما بعرف ليش فجأة غير رأيه. ايه طيب جولي خان بيك بدك اياه مشان تتفقوا على موعد؟ وليش لا؟ هاد طلبه. جولي خان بيك بده ياني امسكه وهو عايش. الشغلة الوحيدة اللي فيك تعملها انك تقتله بسرعة. مو هيك قال لك البيك ولا نسيت اوامره؟ شو؟ بدك تتصرف على كيفك وتخلي جولي خان بيك يجن منك؟ لا طبعا. معناتها روح وخلص عليه وبعدين ارجع لهون. عم يقنع آنا ترجع على الضيعة. أنا اليوم رحت على المطحنة وشفت يورمالاي هنيك، كان عم يقنع آنا ترجع على الضيعة. عن جد عم تحكي؟ لكن مزح؟ وشو بده بهالشغلة؟ هي أنقذت حياته يا جماعة. وبكل بساطة هو بده يكون في مرة بالبيت تهتم فيه، تغسل وتطبخ وترتب. الرجال ما بيعيشوا لحالهم. هو صار لازم يتزوج. خليه بقى يتزوج ويستقر. المفروض ينسى ماريسا ويبطل يفكر فيها لهالساحرة. ايه من حقه يعمل عيلة وأولاد. وآنا صبية حلوة كتير. بتعرفوا شو قال لي؟ هي بريئة من حادثة السرقة. إيه أنا سمعت إنه هي القصة كذبة. بكفي حكي. سامحنا يا ربي، أنا أنا عم عم نحكي على على العالم. امشي فوراً. ادخل. يورمالاي، أنا آسف. جاية لحتى أقول لك إني بحبك من وقت طويل وبروح معك لوين ما بدك. طيب عدي، ليش واقفة؟ ايه أنا بحبك بس ما بسمح لك إنه تضحك علي، وما فيك تتمسخر على كلامي بالمرة. اسمعي شو بدي أقول لك. لا أنت يلي بدك تسمعني. إذا عم تجي لعنا كل يوم مشان تتسلى فلو سمحت لا بقى تزورنا بعد هلأ أبداً. آسف، القصة مو هيك. أنا ما بجي لعنكن حتى أتسلى، وما بسمح لحالي أبداً إني أضحك عليكي، فهمتي؟ أنت ووالدتك وقفتوا معي بأصعب فترة بحياتي، وأنا ما بنسى فضلكن أبداً. ما بتنسى فضلنا؟ إيه طبعاً، بس القصة أنا حسيت إنه ممكن نزبط مع بعض، وفصلت بدلة كرمالك. ولما رحت لعنكن كنت جاي أعرض عليكي إنه نتزوج أنا وياكي وبسرعة، بس ما بعرف شو اللي صار لي، تلبكت بالحكي. ليديا إيفانيفنا، بتوافقي تتزوجيني؟ ايه
أنا معترض على حادثة صارت امبارح بالليل. خبرناكم إنه بدنا ننقل كمية كبيرة من المصاري. هالمصاري للحكومة التركية، وشلة الزعران هجموا على العرباية وأخذوا كل شي فيها. صحيح، معك حق تعترض. أنا ورجالي حطينا خطة لنقبض على العصابة، وكنا كتير قراب، وللحظة وحدة كنا كمشنا رئيس العصابة، بس هن كانوا منظمين. بس ما مسكتوا العصابة كاملة والمصاري راحت. لا مو صحيح، بحب إني أقول لك إنه المصاري معي. لا مو صح، لأنه في جزء من المصاري اختفى، وللأسف ما إنه قليل بالمرة. بالعكس، هاد الكيس لقطناه مع واحد من المجرمين بالجرم المشهود بفضل رجالي، وحضرتك فيك تشوفه بعينك هلأ. رجالي ما بيقصروا بشغلهم. هيك تغير الكلام كله، وبعتذر إني اتجرأت وقللت من إمكانيات رجال الشرطة تبعكم، وطبعا لازم أتشكرك. حصل خير، وأنا قبلت اعتذارك. معناتها بخبر الحكومة إنه المصاري هون وفيهم يستلمون. بعد ما يخلص التحقيق أنا بنفسي رح رجعهم، حفاظاً على المصاري وكمان على سلامتكم. كتير منيح. صحيح، بدي أذكرك في كيس كان فيه قروش كتير اختفى مع الشنطة. هالشنطة فيها مبالغ كبيرة وراء بريد مهمة. لا تنسى هالموضوع. بالإذن منك. إذنك معك. أنا فرينكا، أنا فرينكا. الواطي اللي كمشناه حكى شي عن كيس المصاري ولا بعده خرسان؟ لسه ما حكى شي ومو رضيان يعترف. معناتها لهلا نحن ما بنعرف المبلغ يلي انسرق قديه هو بالضبط. بس نحن كمشنا الكيس مع المجرم وما بظن في أي شي تاني. والشنطة شو وضعها؟ معقول ما حدا شافها من الرجال؟ لا، الشباب ما شافوا شي. مو مشكلة، جيب كيس المصاري لنبلش عد. أغبياء يا خواريف يا كلاب. شباب رح نوزكم. نزعتوا لي أكبر عملية سرقة. لك كان بدنا الأحسن أكيم بروكلوفيتش. هذا أنت كله منك. أنت أقطعت الكل يجي وراي. لا أكيم بروكلوفيتش. شوفتك يا واطي، كلكم عاطلين، ما عندكم مخ تفكروا فيه. أغبياء. لك جبت الكلب الانكشاري مشان تتعلموا منه، وخربتوا علينا كل القصة بسبب طمعكم بالمصاري. شو بدي أعمل بدونه؟ شو بدي أعمل بحالي؟ أنا بالقوة اللي أقنعته يشتغل معنا. مبسوطين؟ مبسوطين بالإنجاز هلأ؟ أنا هلأ كيف بدي أرجع لاقي قلتان؟ هدول مو كلهم، المبلغ أكبر من هيك. متأكد من هالشي؟ التركي قال إنه بالشنطة كان في عملات كبيرة وكتيرة. والشنطة وين؟ أنت يا أنوفرينكا اللي وين؟ أنا ما بعرف. على الأغلب مع أكيم. أكيم الحقير كيف هرب منكن ها؟ ما بعرف، نحن دورنا عليه بكل مكان، اختفى فاشلين. تحضيراتكم يا أنوفرينكا ما كانت مزبوطة بالمرة، وهي للمرة المليون أكيم بيقدر يضحك علينا. أنا بعرف إنه هو مجرم، بس ما عم بقدر أمسك عليه شي، بدوب مثل الملح بالمي. يلا روح ونادي لي هالواطي. حاضر. هالشي رح يسبب لي مشكلة. التراك صاروا يتعرضوا للسرقة والقتل ضمن منطقة سيطرتي. أنا بفرجيك يا أكيم، بالأخير رح أمسكك. يعني وين بدك تهرب؟ رح جيبك لو ضل بعمري يوم.
اقعد. شو اسمك؟ شويكا. الكامل. ارتيوم شوكين. ايه طيب، ارتيوم شوكين. نحن بنعرف انه رئيس عصابتك هو اكيم بروكلوفيتش، فلا تكذب. انتم امبارح سرقتوا عرباية الاتراك اللي كان فيها المصاري. اكيم اول شي رح يترككن ويتخلى عنكن لما يحس حاله بخطر. اللي وينه اكيم؟ انا ما بعرف شيء، صدقوني ما بعرف شيء ابدا. لا بتعرف؟ لا ما بعرف. ما بدك تحكي مو؟ معناته انه فرينكا خدوا على المنفردة. حاضر سيدي. ما بتقدموا له شيء، وبكره من الصبح بتنقلوه على السجن المركزي. ليش سيدي؟ ليش على المركزي؟ خليني عندك. مزبوط، ليش على السجن المركزي؟ نحن بنعطيه للاتراك وخلص هن بيشوفوا شغلهم معه. لا مو للاتراك بترجاك. ليش بقى؟ هن بيعرفوا كيف يعاقبوك بالخازوق. لا أرجوك سيدي، بعترف لك. وين الشنتاية تبع المصاري؟ عند أكيم؟ لا أبدا، أكيم عطى شنطة للانكشاري وهو وقتها انصاب قدامي. الانكشاري؟ ايه الانكشاري. يا مناوب خدوا على السجن. شو منفهم من هالحكي؟ آلتان طلع أذكى من الكل؟ لا سيدي الضابط، هذا الحكي مو مزبوط. الواقع ما بيقول غير هالكلام. هاد آلتان أخذ المصاري. هيك ممتاز. نا نا نا.